وبعدها عيل وبعدها ماكل لك بهطي معبى تابي كورونا. وانا طالع من بيت امي قالت لي الله يرضى عليك يا ابني لا تبوس احد ولا تمسك ايد احد، وانا قلت لها تمام. لا والله من هلا ورايح عمري بحياتي لا بسلم لاحد ولا ببوس احد. السلام عليكم خي مريم. اهلا ابو خير، اهلا، كيفك؟ ان شاء الله منيح ابو خير الدين. يا روحي ربك يا روحي، شو ما صاير؟ ان شاء الله منيح. والله والله مشتاق على، والله مشتاق عليك. مشتاق عليك العافية يا روحي، كيفك؟ الله يحفظك ويسعدك. صار الله يهنيك. çok teşekkür ederim، çok teşekkür ederim. انت شو سلم؟ يا رجع ست حاليا. من ست حاليا؟